إزاي نكون في أعلى درجات الجنة؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أهم حاجة عايزين ننشغل بها ونركز عليها إننا نفوز بمحبة الله ورضوانه، وهي دي اللي هتجعلنا أصلا من أهل الجنة، لأننا لن ندخل الجنة أصلا إلا برحمة الله، كما ورد في الحديث الذي رواه البخاري ومسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لن يدخل أحدا منكم الجنة عمله. قالوا: ولا أنت يا رسول الله؟ قال: ولا أنا، إلا أن يتغمدني الله برحمته. فشيء طبيعي أن احنا كمان لما نسأل المولى عز وجل الجنة بنسأل الله أعلى الدرجات، لأن النبي أمرنا بكده، كما عند البخاري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: فإذا سألتم الله الجنة فاسألوه الفردوس الأعلى، فإنه أوسط الجنة وأعلى الجنة، ومنه تفجر أنهار الجنة، وسقفه عرش الرحمن. نرجع بقى للسؤال: إزاي بقى نكون في أعلى درجات الجنة؟ من خلال تلك الخطوات الجميلة. رقم 1: كثرة العمل الصالح عموما، لأن من كتر الأعمال الصالحة نرتقي في درجات الجنة بفضل الله ورحمته قبل أي شيء. رقم 2: كثرة السجود على وجه التحديد، كثرة السجود لله، فقد ورد في الحديث الذي رواه مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: عليك بكثرة السجود لله، فإنك لا تسجد لله سجدة إلا رفعك الله بها درجة في الجنة وحط عنك بها خطيئة. رقم 3: حفظ القرآن، على قدر حفظنا لآيات القرآن على قدر ما نرتقي في درجات الجنة، فقد ورد عند الترمذي بسند صحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يقال لقارئ القرآن يوم القيامة: اقرأ وارتقي، أي في درجات الجنة، ورتل كما كنت ترتل في الحياة الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية كنت تقرأها. قال الترمذي: أي عند آخر آية كنت تحفظها. رقم 4: حسن الخلق، فقد ورد عند أبي داود بإسناد حسن أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أنا زعيم، يعني أنا ضامن، أنا زعيم ببيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه. وعند الترمذي بإسناد حسن قال صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بأحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة؟ قلنا: بلى يا رسول الله. قال: أحاسنكم أخلاقا. رقم 5، ودي آخر حاجة: الدعاء في جوف الليل الأخير، تقولوا: اللهم إني أسألك أعلى درجات الجنة. وقد قال صلى الله عليه وسلم كما عند الترمذي بسند صحيح: أقرب ما يكون الرب من العبد في جوف الليل الأخير، فإن استطعت أن تكون ممن يذكر الله عز وجل في تلك الساعة فكن. وقال كما عند مسلم: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد فأكثر من الدعاء. وقال كما عند مسلم: ينزل ربنا عز وجل إلى السماء الدنيا كل ليلة ويقول: أنا الملك، من ذا الذي يدعوني فأستجيب له؟ من ذا الذي يسألني فأعطيه؟ من ذا الذي يستغفرني فأغفر له؟ نقوم نصلي ركعتين بالليل وإحنا ساجدين نسأل المولى عز وجل أن يرزقنا أعلى درجات الجنة. رقم 6، ودي آخر حاجة: أن نسأل الله أعلى درجات الجنة لكل من حولنا من المسلمين، فهناك ملك موكل يقول: آمين ولك بمثل، أو آمين ولك بمثل. جمعني الله وإياكم مع الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم في الفردوس الأعلى. بحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.